Coucou البنات، كي راكم دايرين؟ J'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير البنات، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة يا ربي. وانتم تشوفوا في هاد la vidéo الحباب، كي راكم مع الصحيحه؟ ال moral على بالي راه طايح علينا كاملين. المهم الحباب، هنا جيت نشارك معاكم واحد الروتين. هذا الروتين يرجعني للذكريات ويرجعني للحنين وبزاف صوالح. وقيله هذا الروتين عنده واحد 3 سنين ولا 4 سنين، والله ماني حاسيه مليح، mais bon. البنات، هذه في دار عجوزتي، ربي يرحمها ويوسع عليها ويجعلها من اهل الجنة ويجعل كامل امه محمد من اهل الجنة يا ربي. هنا كانت عاد حيه، عاد بصحيحتها، كنا toujours كانت اللمة والنشاط عندها، toujours الحب والحنان والصدر الكبير. المهم الحباب، هنايا كنا مجتمعين مع ساره راجلها. مهم كنا مجتمعين، voilà، وديرنا بغينا نديرو raclette. كما تعرفوا ال raclette تحب الجمايع، تحب في الجماعه، ما تحبش تكونوا وحدكم. راكم تسمعوا ولادي، les vacances، الله غالب، الله يعطينا الصبر وقوه. المهم الحباب، هنا راني نشارك، تلاقيت هاد la vidéo، قلت والله الا جربت، والله الا حطيتها لكم، pardon، نسترجعوا الذكريات. هنا البنات اللي كانوا يتفرجوا فيا كي كنت ندير les lives في ال groupe راهم عاقلين، واللي ما كانوش يتفرجوا فيا اني حطيت لكم. مهم هاد la vidéo، هنا البنات راني نسقد الفروماج تاع ال raclette، كما راكم تشوفوا راني نديرو في ال plancha. Je parle. راني نديرو في ال plancha كما راكم تشوفوني نسقد فيه، voilà. سمحوا لي كان الحس وليداتي، راكم عارفين les vacances. هنا شرينا des modèles de ال fromage، كان فيه الموديل فيه les épices، فيه فلفله كحلة ومانيش عاقلة واش اخر، وشرينا هذا. المهم راني درت لكم تشوفوا، voilà، كاين بزاف بزاف انواع نتاع الفرماج، كاين اللي ريحتها تجي قاويه، كاين اللي ما تجيش فيه كامل ديك الريحه، parce que كاين اللي ما يبغيش la raclette على جال ريحه الفرماج. هي ريحته تجي قاويه بصح في le goût يجي normal البنات، ça rien à voir avec الريحه. المهم انا ستيكينا la table، حطيت l'appareil تاع ال raclette، هي تنحط هكذا تندر فوق الطابله. وهنا نوريكم هذا beurre à l'ail، الزبدة بالثوم، اللي يبغي يديرها في البطاطا، انا ما تعجبنيش ما نديرهاش، انا نبغي غير البطاطا بالفرماج. راكم شفتوني شويت البطاطا في ال four، درتها غسلتها وخليتها تقطر ودرتها تنشوى في ال four، ومن بعد غادي تشوفوا كيفاش. Voilà، وهنا رافقناها ب les crevettes، وكل واحد كيفاش يحب. هنا كاين اللي يدير la charcuterie، داك les saucissons et tout، وكاين اللي يجيب الحوت، كاين اللي يبغي اللحم يشويه على فوق داك ال plancha من الفوق، كل واحد وكيفاش. حنا بغينا هكذا غير les crevettes، وغادي تشوفوا درت فلفله والبطاطا. Déjà اصلا كي تاكلي ديك البطاطا والفرماج تنقهمي، تجي شبعانه. انا والله حبه تاع البطاطا نشبع بها، ما نقدش نزيد، voilà، parce que هذاك الفرماج يجي زهيم في الساعة يشبع. Voilà الحباب، والله توحشنا هاد القعدة، توحشنا اللمه، توحشنا، يا حسرة يا حسرة والله. هنا كما راكم تشوفوا البطاطا اللي تكون سخونة وتحليها هكذا في الوسط كما راكم تشوفوا، وديري فيها ديك beurre à l'ail، ديك الزبدة نتاع الثوم، voilà، يديروها في الوسط، تملحيها bien sûr. ال raclette كما قلت لكم يحب الجماعه. انا نبغي نديره مرة مرة، بصح نبغي مع الجماعه، ما نبغيش وحدي، impossible ندير وحدي، غير الخساره. ما انني عارفه بلي ما ناكلش، ناكل حبه ومن بعد ça y est ما يجينيش داك l'envie. مع الجماعة يجي خير، يجي حلو، تجي ديك l'ambiance على la table، الشياخه، القعده، الضحكه. والله هنا لو كان مانيش ن enregistrer لكم بالصوت نتاعي تسمعوا عجوزتي مسكينه ربي يرحمها تهدر، حمايا ربي يرحمه تا هو كان معانا، كان هنا يهدر ويضحك مسكين. والله كما قال لك يقعدوا غير les souvenirs في الدنيا، ما ندي والو والحمد لله. واحد يدير الخير قد ما يقد ويشد فمو قد ما يقد، voilà. المهم الحباب، بغيت نشارك معكم هاد ال souvenir هذا. وان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله تدعموني وان شاء الله تبارطاجيو لي هاد la vidéo و les j'aime les j'aime les j'aime، ونحبكم ونتمنى لكم نهار مبارك سعيد الحباب. voilà، وهنا ما بقى عليا غير نقول لكم خليتكم في رعاية الله وحفظه، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة الحباب.